ياك دوكا شغل راجل ولا يحشم وطفله ولا تهدر مليحة. انا كنت مع سهام، ما نعرفهاش في الله كاع. سهام قالت لي صورني، كان معايا صاحبي روشان. اقسم بالله الا راني زيد في كلمة، الا راني نزيد في كلمة، الا راني نزيد في كلمة ان شاء الله ندخل للنار. كنا سهرانين صح، سهام قالت لي صورني دير فيديو زعما باش تشطح هكذا، فاهم؟ هيا من بعد هذيك انا جيت نصور فيها، هذه فله ما نعرفهاش، انا بديت نصور في فله. هذه هي الحكاية، تما تشربكت بيناتهم، تخلطت بيناتهم، الاخرى قالت لها علاش تصور فيا، وهذيك قالت لها هذا ما عرفتيش، تخلطت من تما خلاص. من تما ما زدتش عرفت هذه فله. ومن بعد هذيك في caméra cachée، روح يا زمان، روح يا زمان في caméra cachée، باش فله بعثت في انستغرام قالت انا اللي تحاكمت معاك في la boîte، والسلام عليكم. سهام دا قلت لها كيفاش قالك صورني راح تصورني، انا ياك تعرف مع ال mouvement. هذه هي الحكاية، وزمان بكري وكذا وخلاص كوبا لهنا الحكاية. واش راك حاب؟ amigo؟ ماشي amigo، suis pas un amigo، شوي انا باغينغو، باغينغو oui، amigo non، danse no danse، من الاخر. مقود انت دوكا باش نلعب برا وخلي دوكا ما نيش حاب ندخل في حرب كلامية. انا انسان راني مزوج، بصح هادو عباد نقدر نخلطها، نقدر نخلطها مع مرتي ما عندها حتى ذنب مسكينه، نقدر نقول لها تهلاي في روحك الله يفرقنا بين الذنوب. كاين عباد ولاد القحاب لازم نديكها معاهم وروحي روحي ربي يعافيك، ونبداو الحرب ونبدا نطرش ونطرش. خلاص طفلها ما عندهاش ذنب، فاهم؟ طفلها ما عندهاش ذنب، بصح هذيك الاخرى راهي حابة تخلطها، هذيك راهي تحوس على ال buzz، راهي تحوس على الفيلم. من الاخر، من الاخر خو، اذا عدتم عدنا وتعرفوها. مقود انت مكويه، هذا راه الكاوي مقود. وين صرات هادي؟ وين صرات؟ وين صرات؟